السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا للفقرة ديال فالور ابسولي، لاكتيفيتي ديال هاد الفالور ابسولي. طبعا باش نفهمو شنو المعنى ديال لا فالور ابسولي خصنا ضروري نعملو هاد لاكتيفيتي هادا. سوا دي une droite rapportée au repère OI tel que OI est égal à 1 cm placé sur l'axe DOI les points A 2 B4 et C5 et E-2. طبعا حنايا غنعملو اول حاجه واحد دغوات رابورتي، هو هذا. اول حاجه قال لي او اي هي 1 سنتيمتر، يعني هنا 1 2 نبقاو ماشيين ب1 سنتيمتر، غير انا طبعا عامل هاد القياسات اعتباطيه 6 7 هنايا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 ناقص 6. قال لي placer sur l'axe DOI les points A2 B4 C-5 E-2. قال لك donner deux abscisses ont la même distance de O. طبعا deux abscisses يعني OI OA، يعني جوج الأ فاصل، يعني جوج موان جوج، يعني النقطة A le point A et le point E يعني و et le point E. وعندنا عاود ما كايناش شي وحده اخرى، هما هادو اللي كاينين جوج صافي، لو بوين ا اي لو بوين او. قال لي كالكولي ديستونس ا بي ا او ا سي او بي. واخا كالكولون لي ديستونس. اذا نركزوا معايا كيفاش كنعملوا نحسبوا لي ديستونس. طبعا دايما المسافات كيكونوا موجبه، هادشي اللي خصنا نعرفوه. اذا ا بي كتساوي لي ا بي، يعني من ا بي دايما كنعمل 4 ناقص 2، هذا هو اللي عملنا في الفقره السابقه، يعني لونغور هو 2 سنتيمتر. ا او عاود دايما كبير ناقص صغير، يعني 2 موان 2 هي 2 بلس 2 4 سنتيمتر. عاود ا سي دايما كبير ناقص صغير، ا عاد سي يعني 2 موان 5، 2 موان 5 هي 2 بلس 5، الوغ 7 سنتيمتر. إلا جينا نحسبو طبعا كل تدريجة 1 سنتيمتر غنجبرو 7 سنتيمتر هنا. موراها او بي est égal E B est égal à 4 moins 2, 4 plus 2, alors 6 cm. إذا نمرو définition باش نفهمو. قال لي soit x appartient à 1, on appelle la valeur absolue du nombre x. Le nombre réel positif noté x هذا هو النوتاسيون ديال valeur absolue tel que si x supérieur ou égal à 0 alors x est égal à x, et si x inférieur à 0 alors la valeur absolue de x est égale à moins x. بحال طبعا لاكتيفيتي ديالنا اللي شوفنا هانتوما عندنا مثلا ا او، طبعا او عاد ا، ولكن الا جيت نحسب واخا مثلا نحسب الصغير ناقص كبير، ولكن دائما بحال فالور ابسولو اللي عملنا دابا عاد، يعني دائما كنعملوا يعني دائما كيخرج موجب. هو الفالور ابسولو جا من المسافات، يعني دائما خصو يخرج لي موجب، واخا يكون العدد سالب ناقص العدد الموجب دائما المسافه كتكون موجب. هيدا الفالور ابسولو خصو ضروري يكون موجب، واخا يكون سالب حنايا كنضربو في ناقص باش كيرجع موجب. طبعا الا كان سالب هذا كيرجع موجب. طبعا هذه الديفينيسيون، هذا لاكتيفيتي ديالنا ديال الفالور ابسولو باش نفهموه. هنايا طبعا كتنتهي الفقره ديالنا، وحنايا عملنا هي لاكتيفيتي في هذه الفقره.
فقالت لي مجي نعملوا لي زابليكاسيون ديال فالو اوصول. وشكرا على التتبع ديالكم.